انا كثير كراكون. هين اخي، خير شو في؟ ابو سعيد هون؟ ايه هون اخي هون، بس خير شو في؟ بعتيلي مرم منه، يلا عاوزينه بالكراكون. طب يلا لحظة بس لفيق لك اياه، هو نايم. يلا على السريع اختي، على السريع. يلا يلا. شد حالك انت وياه، شد حالك. لك يلا ابو سعيد، شو صار معك؟ اهلين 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 وفيق افندي، اهلين. روح غير ثيابك وتعال مع مني على الكراكون، غازي افندي عاوزك. عاوزني الي؟ ايه عاوزك، ايه يلا. خير يعني انا شو بده؟ ما بعرف هلا بس تصير عند منه بيقول لك شو بده منك، يلا. يلا بسرعة على السريع لأنه كثير مستعجل هنا. يعني الله يرضى عليكي، إذا بغيبتي اجت أمي وسألت عني، إني وصلت على الكراكون. يا بي شو صاير، شو في؟ والله ما بعرف يا بنتي، والله ما بعرف. يلا يا أبو سعيد. لا تطول يا بي. ايه؟ لا إن شاء الله. غازي افندي مستعولنا، يلا.